السلام عليكم المشاهدين ديالي العزاز، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ صحة لاباس؟ كلشي هاني الحمد لله. كنشكركم بزاف على المشاهدة واللايكات وال partage اللي كديروا، كنشكركم بزاف بزاف. اليوم وجدت طاجين ديال الخرشف، دابا هذا وقته، ودرت انا معاه البطاطا بحكم كتعرفوا الوليدات كيبغيو البطاطا، وشلاضه ديال الخس والمطيشه والرمان مع رايبي والخبيز ديال الدار، هو كله عنده خير في دارو. يلا خليكم مع الفيديو حتى الاخر وما تنساوش اللايكات. بسم الله على بركة الله. عندي هنايا طريفات ديال اللحم، انا عندي هنايا البقري او العجل كله واش كيقول. بغيتو ديروا الغلمي ديروه، بغيتو ديروا العجل او البقري ديروه. عندي هنايا نص بصله، انا قطعته غير هكا، ملي كيكون اللحم قليل ما كنديروش بصله كثيرة. جوج دريسات ديال الثوم، عندي في العطريه الخرقوم، البزار، سكينجبير والملحه. كي شفتوا هنا البزار قليل وسكينجبير هو اللي كثير، دائما في الاقامة كيكون سكينجبير هو اللي غالب على العطريه كاملة، هو والخرقوم. عندي نص كاس ديال الزيت بلديه وزدت شوية ديال الرومية، وكيبقى اللي عندكم بلديه ديروها، الله يكون في العوان كله اللي عنده. صافي دابا غادي نشعل عليه ونخليه يتقلى، غنقاس البوطون ونخليه يتشحر وعلى ما نقي الخرشف. بالنسبة للخرشف راه معروف خصو الحامض ضروري، الخرشف كيبغي الحامض. انا نعصر هذه هنايا وهذه مرة نبدا نمسح فيها صباعي. بالنسبة للخرشف راه سهل في التنقية ماشي صعيب، بزاف ديال المبتدئات كيبغيو يديروا خرشف ما كيعرفوش. هاد الطريقة اللي غنقول لكم اليوم راه سهلة. بعدا كتحيدوا هاد الشوك هو الاولى اللي بحال هكا، كتبداوه من هنا من الفوق وانتم غاديين هكا حتى لتحت هكا صافي، وكتجروا هذه هكا عندكم وشريو هاد الشيء تاع راه كاينه موجودين هادو، كتبداو دوزو عليه. شتي ساهله مهله هاد كاع اللي ما عمرها ما نقات الخرشف غتنقيه بهاد الطريقة هادي. شتي كي كيولي ما تبقاو كاع تعذبوا معاه دغيا دغيا، هادي كتحيدوا هادي. شتي كي كتردو صافي، وكتعاودوا بحال دابا هاد الشويكات هنا اللي هاد هكا، كتعاودوا شوية بالموس صافي، وكتبداو تقطعوا هكا وتجروا هاد الخويطات اللي بقاو، الا بقات لكم شي خيط ولا شي حاجة جروا صافي، وكيتقطع طريفات. وكما قلت لكم ضروري الحامض يكون باش ما يمكحل لكمش صافي. وكتقطعوا على القياس اللي بغيتو نتوما، بغيتو كبير بغيتو صغير، القياس اللي بغيتو صافي. كيتقطع هكا صافي، كتقطعوا نتوما كتحيدوا هاد. غنعاود وحده اخرى اللي ما بغاش ينقي بحالي هكا، انا كندير الحامض دابا ولفت، وبغيتو ديروا اللي ديروا اللي كاتو، ما كيكحلش هو بزاف كاع اللي يدير بزاف، ولكن المهم اللي عنده اللي كاتو بغا يدير اللي كات يديرهم، ماشي زعما ماشي مشكل. صافي ساهل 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 دغيا كيتنقى بهاد الطريقة هادي، دغيا دغيا، وكيجي كاع هكا مزيان منقي مقال، ما كتبقى حتى شي جهة ما كتبقى اللي ما تنقاش. صافي دابا من بعد نخليه حتى كيتشحر مزيان، زدت عليه نص كاس ديال الماء وخليته ديك البصله حتى دابت الشوك ولات هكا الدغمرات صافي. الخرشف راني نقيتو وغسلتو مزيان، انا ما كنسلقش كاع الخرشف، كنديرو هكا غير كنغسلو مزيان وكنديرو نيشان مع اللحم، حيت الفوائد ديالو منين كيتسلق الخرشف كلهم كيمشيو ما كيبقاوش. صافي وغنخليه يشرب هاد المريقه شوية وعاد نمرق، ما غنمرقش دابا، نخليه حتى يشرب هاد المريقه مع اللحم، عاد نطفي عاد نمرق ونسد عليه. صافي دابا من بعد ما خليت داك الخرشف تشحر شوية مع هاد المريقه، دابا غنزيد عليه الماء طايب باش نمرق ونسد عليه. عندي القياس اللي غيطيب ليا فيه الخرشف صافي صافي بارك هاد القياس صافي. دابا غادي نسد عليه صافي. دابا راه بدا كيطيب، حليت عليه، غادي نرمي واحد جوج طريفات ديال الحامض. هذا راه حامض مرقده هنا على يدي، دابا ندير معكم شي فيديو ديال الحامض. وغنزيد واحد البطاطا ضروري، كتعرفوا الوليدات كيبغيو البطاطا، اللي ما كان انا غير على ود الولاد، ما نتوما ما بغيتوش ديروا البطاطا خليوه غير الخرشف بوحديتو. نزيد ليه شوية د المريقه ونعاود نسد عليه باش يكمل الطياب ديالو. صافي هي المريقه راه وجدات. من بعد راه زدت ليها الزيتون احمر، غليته شوية في الماء وعاد رميته باش ما يجيش مالح. صافي دابا غادي نطفي عليها باش نحط الغدا. صافي كتجي في حقيقة المريقه زوينة، هانتوما شتي كتجي مريقه خاطره. صافي نكمل دابا. صافي دابا هكا، وشكرا بزاف على المشاهدة، وما تنساو لياش ال like وبركوا على الجرس باش وقت ما يكون شي فيديو يوصلكم. يلا السلام عليكم.